مرحبا بك اخويا. شكرا اختي فاطمة الزهراء، والشرف ليا كبير نكون في قناة الشعب وفي قناة شوف تي في اللي معروفة بالمصداقيه ومعروفة كتوصل الصوت المظلوم. كنشكرك اختي فاطمة الزهراء، شكرا. مرحبا بك. بارك الله غير باش نكونوا واضحين، راه فعلا شغلت الراي العام المغربي، راه فعلا تبعنا واحد الفئة كبيرة ديال المغاربة لا داخل ارض الوطن ولا خارج ارض الوطن، بغض النظر على من يريد ان يلبسها طابع التفاهة او من يريد ان يلبسها طابع. بغينا ولا كرهنا القضية راها خطيرة وفيها ضحايا اللي هما اطفال. بغينا ولا كرهنا كاينه اسره تشتتات، وحنا تنعرفوا ان المشرع المغربي، القضاء ولا النيابة العامة ولا السلطات ولا سيدنا الله ينصرو، دائما يصبون في مصلحة الطفل والاسرة في المجتمع. ملي كنشوفوا واحد القصة اجتماعية ما بين زوج وزوجه وفيها وليدات، تنشوفوا ولات بهذا الطابع ديال المراة كتنعت راجلها بديوتي والراجل كينعت مرته ما عرفتش باش، والوليدات هما الضحايا. خصنا ندقوا ناقوس الخطر، ما خصناش نتفرجوا ونفرحوا. وكاين واحد الله يسمح لهم واحد البشر، انا بغيت غير نفهمكم، مناش مصنوعين ومناش مخلوقين، تتلذذون بمشاكل الناس. كتفرحوا ملي كتشوفوا جوج الناس مخاصمين وكيتعاطاو، ومن المراة كتسب راجلها والراجل كيسب مرته في مواقع التواصل الاجتماعي. هناك من ينفق الاموال الطائلة، صدقوني ملي كنقول لكم هناك من ينفق الاموال الطائلة في سبيل ان فلان يخاصم هذا مع مرته ويمشي يدعي اخرى ويدخل هذيك الحبس ويعير هذا. واش هكا وصلنا الله سبحانه وتعالى؟ واش هذا هو ديننا؟ واش هذا هو مجتمعنا؟ واش هذا هو المغرب؟ شحال هذه المغرب كان المغرب الجميل، كانت المراة تخاصمت مع الراجل، كيكون واحد الراجل كبير في الدرب ولا واحد المراة كبيرة كيصلحوه كيجمعوه، تيقول لها صبري على وليداتك، صبري على راجلك. السكيري كانوا كيقول لها صبري، فاسد كيقول لها صبري، كيضربها تيقول لها صبري. شحال هذا؟ لان المراة كانت خصها تصبر على قبل دوك الوليدات، كانت تلاقى عيب. اليوم الحمد لله في ظل هذا الانفتاح والمجتمع المتفتح والحضارة، كاين المساطر القانونية اللي ممكن ان المراة تسلكها هي وراجلها، كان عندهم شي مشكل، الراجل والمراة تلاقاو تزوجوا ما تفاهموش، كاين الطلاق عبر القضاء. علاش انايا تعايرني ونعايرك فيديو فيديو يا الفاعل يا التاكا يا التاكا، وكيوليو شي وحدين باغيين يدخلوا الفلوس على ظهر هذا. انا اليوم ما كنقولش غير فقط قضية سي محمد الملقب بموكلي وسلوى، كندوي en général، كيولي واحد يجرف هذا وواحد يجرف هذيك. علاش هادشي وصلنا ليا سي محمد؟ علاش؟ واش الفلوس عملت بنادم؟ واش هذه الرجولة سي محمد اخويا؟ اسمح لي غنسولك هذا السؤال. مرحبا. باش كتحس ملي كتنعتك مراتك وموت وليداتك وكتقول لك الديوتي؟ دابا هذا هو الغريب في الامر اختي فاطمة الزهراء، ملي كتشوف انت راسك انت غادي مع وليدات وشاده معاك الوليدات وغادي كتكوفري معاهم رغم المعاناة رغم الظروف رغم قساوه العيش، وغادي كتعاني معاهم، ولان ديك السيدة ما عمرك جبدتيها، وملي كتجبدها كتقول لهم الله يهديها والله يرد بها والله يجعل ربي هو يشوف من حالها. وكناشد انا شتا جميع الله يبارك ونقول لها الله يرحم لك الوالدين، اجي شوفي وليداتك، اجي راه محتاجين. دابا جاوبني على السؤال هذا هو الاول، واش عرفتي شنو هو المفهوم ديال الديوتي؟ شنو هو الديوتي؟ من هو الديوتي؟ والديوتي هو اللي كيخرج مرته، هو اللي كيبيع مرته، هو اللي الديوتي هو الذي يرضى الرذيلة على بيته وعلى اهله. هذا هو اللي تخرج الفساد او شي غير تصورها فيديو. واش كاين شي راجل كيصور مرته كيقول لي مالتي جات l'hémorragie؟ شكون اللي قالها؟ هي. ايوا دابا هي انت يا فاطمة الزهراء شتي كلامها هي. انا قلت لك نسولك دابا فهميني، هي ملي خرجات قالت لك اودي راجلي راه ديوتي راه فاعل، ملي خرجتي معاها اش قالت؟ قلتي ليها واش راجلك كيخرجك؟ قالت لك لا، ماشي بمعنى ديك الكلمة كيخرجني. نعم عمره ما خرجني فاسد. ولكن علاش انت ملي خرجتي في الاول كتقولي هذه الهضرة؟ اذا انت قارية من عند شي واحد. واخا علاش كتصور مراتك وهي فيها les règles جات hémorragie؟ انت شكون اللي صورها فاطمة الزهراء؟ والله يهديك فاطمة، جبديه ليا. انا ما تنتفرجش انا كاش كنقول كاش قالت. تجبدوا. شوفي انا ملي درت معاها داكشي ماشي داكشي، لا السيدة ما رضاتش، قالت هي ولا باعه لا، ولا فهميني ملي انا صورتها انا كنرد على الهضرة اللي قالت السيدة ما رضاتش، قالت لي ودي انا مريضه، هي ما مريضه ما حتى شي حاجة، هي داك الشيء ما كاين منه والو، مفبرك. لان واش اللي مريض غيدير عملية انتحارية؟ واش اللي مريض غيمشي يشرب؟ على ما القول ديالها هي واش ملي كانت مريضه قالت انا كنت مريضه وشوية تا ولات شاربه الفانيد وكتقول لك انا باغي ننتحر. هو راه اللي مريض يقدر يدير هادشي كله. ولكن بلاتي انا غنضارب مع الله نقول لك الله معليش علاش مرضتي؟ هو راه هذا هو دابا فهميني، انا ماشي كنقول لك اعوذ بالله مش الراجل، ولكن انا غنضارب مع المرض نقول لك علاش مرضتي؟ انا بالنسبة لك ملي مرضتي واش خليت عليك؟ واش دزتك؟ دابا فاطمة الزهراء غنبقى نقول انا هادشي. دابا انا غير تصنت ليك جوج الحوايج، واش انا غنقول لك التهم اللي وجهتك وانت غتجاوبني؟ ما ماشي كنقول لك شنو درتي، كنقول لك مراتك انا ما كنتش معاكم، حتى واحد في هذا العالم اللي تيشوف فينا ما كان معاكم. كذوب اختي، كنتي انت وياه والله كذوب ودوك الوليدات كذوب. ودابا انت كتكذب هضرتك وهي كتكذب هضرتك، كيقول لك راجل والمراة ما تعرفش شنو. واخا علاش دخلتوا بيناتكم الناس؟ علاش عطيتي الاوديوهات اللي صيفطات بنتها؟ اوديوهات انا اللي حطيت الاوديوهات. شحال هذا؟ انا اللي حطيتهم. شحال هذا؟ اييه ايوا انا اللي حطيتهم. اما داك السيد الزروالي وتحياتي ليه، هذاك السيد الله يعمرها دار، هذاك السيد دار معايا على خير. انا ملي طلعت مع هذاك السيد ودابا عاد فهميني حتى انا باش نكمل لك باش تعرف الاوديوات كيفاش محطوطين، فهمتيني؟ انا ملي طلعت مع داك السيد طلعت مداخله كنشكي ليه على حالتي، انا ما جبتهاش هي بتاتا، ما جبتهاش. السيد اللي انا وياه في نزاع مشيتي مع 3 الليل خرجتيها، درتي معاها live مع 3 الليل، واش كاينه شي مرأة على ذمه راجل كتخرج مع 3 الليل؟ مستحيل. ها وراه كاين هذا ال live. الا كانت ودابا اسمحي لي اييه الا كانت الله يرحم لك الوالدين دركيه عندها الله ما تسير ménage خدمة التي تستدعي انها خصها تخرج في هذاك الوقت. انا ملي قلت الله، انا ملي قلت بحال هكاك انا كنهضر انا وياك انت كشخص، انا كنهضر انا وياك انت كشخص. غتخرجها شنو دليلك على ان خرجها؟ راه كاين live، راه كاين live معاك. واش انا فين كنسكن فاطمة الزهراء؟ عين شق. ايوا اذا انا عارف عين شق، انا ماشي راه الشارع اللي حدا المحكمة القديمة راه انا كنعرفو. وهي كتقول انها هي اللي مشات عنده دارو. لا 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 بلاتي، المشية الثانية تقدر مشات عنده، اما الاولى اللي كنهضر عليها باقا هي ما جبتهاش انا اصلا، ما هضرتش عليها بتاتا. ما خصكش تهضر على مراتك. ودابا فهميني انا فاطمة الزهراء انا راه ما هضرتش عليها، انا كنهضر معاك انت كشخص، انت مشيتي خرجتيها باش تضرب فيا انا. خصني نسولك سؤال. مرحبا. ملي خرجتي مع زروالي قبل ما تخرجي مع ثلاثة ولا تخرجتي مع ثلاثة؟ وراه انا ملي خرجت مع الزروالي قبل ما تخرج مع الثلاثه. هذا هو السؤال. ملي خرجتي مع الزروالي فاش خرجت معاه؟ علاش بغيتي؟ فاش خرجت معاه؟ ما جبتش والو. اشنو قلتي؟ قلت ليه اودي واحد السيد راه دانا صالحنا، اودي راه عندي دلائل بانه خد الاموال من عند الناس على قبلنا، وانا ما توصلت بوالو. فهمتي؟ على قبل باش حنا قال لهم غنفرش لهم، غنشري لهم الفراش وغنخلص واحد الدجاج راه هرساتو ديال الطوموبيلات ديال الناس. هادشي كاين الشهود وكاين الدلائل. كانت اعتقلت 48 ساعة فاش كانت اي ديك الساعة عندك الدلائل؟ عندي الدلائل، كاينين الناس، كاينين مازال تجي. كيفاش خصنا نمشيو نديروا شكاية بحال بان السيد نصب علينا. ودابا فهميني، انا راه ملي قلت داكشي باش خرجها هو باش فهمتيني ولا لا؟ انا ملي ودابا فهميني، دابا انا ملي فهمني، انا كنتصنت لك وانا كنسولك. انت فهمتيني. دابا انا ملي خرجها هو الاول شفتيني كتبنا انا وياك، كنقول لك راك ديتي ليا وفعلتي ليا، مشيتي خرجتها المنابر كتضرب فيا وكتقول لي انت ماشي راجل وانت فاعل وانت تارك. وعلاش هي مشات في الصفوبه على العلم انك انت كدوي على واحد المصلحة ديالك انت وياها؟ لا ماشي مصلحتي انا وياك، ديك الساعة باقا ما كايناش هي في الصلح. فهمتيني؟ انا ملي مشيت عندك بوحدي انا وولادي، ما كانتش هي. مشيتي عنده عند الجو. انا بوحدي انا وولادي، ما كانتش هي. وملي جيتيها درت معاك داكشي اللي بغيتي انت. صالحكم. ولكن ماشي لكم النهار. اش من نهار؟ المهم جمعتوا. انت حضرتي النهار. انا حضرت. ايوا هذاك النهار شحال؟ انا شحال حضرت؟ ايوا دابا حضرتي داكشي اللي حضرتي هو اللي كاين. واه داكشي هو اللي كاين. رجعتي مرتك. رديتها. شنو وقع من بعد؟ كتشتي وكتصيفط ليه. علاش؟ هو اللي عارف علاش، انا ما كنعرفش. حيت بغيت ندير تجارة. العلاقة normalement كانت معاك انت، ما كانتش معاه هي. كيفاش علاقة؟ عنده هو اول مرة انت. وما مشيتش عنده انا، راه هذا هو اللي بغينا نرد الناس، راه هو جا عندي. عباد الله راه هو جا عندي ديك الساعة باش كنا خرجت انا وياه مع الاخت سميرة، جا عندنا باش يطلع بينا القناة. دابا نبقاو نغطيو شي. عرفتي باغي يطلع. ودابا انا ما كنتش عارف اختي فاطمة الزهراء، وداك الشيء باقي ما عنديش، انا ما عندي لا قناة ديك الساعة، ما كنعرفش هذا اليوتيوب، ما كنعرفش هذا، فهمتيني، ما كنعرفش هذه المنابر، ما كنعرفش هذه التخربيقات. انا ملي جا عندي قال لي انا صحافي وكاين وغندير معاك وغنفعل معاك وغنتهلا فيك وغنشري لك وغنعاونك. راك اي واحد اختي فاطمة الزهراء ملي يسمع بحال هكا راه باش ما غتمشيش. كل واحد وكاين اللي ما يمشيش. انا اختي مشيت. انا رغم ذلك انا باغي مساعدة، مشيت عندي 4 وليدات بدون ام، الدريه ديك الساعة عندها 4 شهور. مشيت نقول لك الصراحة مشيت. رجعتوا لبعضياتكم. دازت واحد اليومين كنلقاها مطلعها هي live. هادشي قبل ما تصالحوا. قبل ما نتصالحوا. دازت واحد اليومين تطلعها هي. تقالوا لي الناس راه ودي راه فلان راه طالع مع فلان. عيط لي على مداخله، قلت لي مرحبا. هضرت معاها، كاينه بغات تجي تشوف ولادها، كان الباب مفتوح عليها بوجهها تجي تشوف وليداتها. انا راه كتبقى ام، انا ما عمرني غنضرب بها، واخا هي نعتاتني بجميع الانعاش وعيرتني بجميع وصفاتني بجميع الاوصاف، انا ما عمري غنضرب بها، حيت كتبقى ام. كما كان الحال انا عندي اختي، انا عندي خواتاتي، انا عندي امي، انا عندي بزاف، وحتى هي كتبقى مرأة. فهمتيني اختي فاطمة الزهراء؟ انا ما عمرني نضرب، وما عمرني انا ضربت فيها، لان السيدة حرقت لي راسي وما عمرني ضربت فيها، وما عمرني انا مشيت على قبل الحبس وخرجت وقلت لها نبداو حياة جديدة. فهمتيني اختي فاطمة الزهراء؟ وراك اكثر من هذا الشيء اختي فاطمة الزهراء ما كاينش. شنو المشكل اللي بيناتكم؟ المشكل اللي بيناتنا هو ديك السيدة عندها ودينه وحده. انا جيت لقيتكم واحد الوقت مجموعين. الله يرحمك، فين لقيتيني اختي فاطمة الزهراء؟ فين لقيتيني؟ اش كندير انا هذيك الساعة باش جيتي عندنا؟ هي كنت خدام انا gardien وجيت عندك وراك شي كلشي. كانت معاكم واحد المراة كبيرة. اييه راك شي كلشي اختي فاطمة الزهراء. انا ملي خرجت كنت ناقر انا وياك كشخص، غنبقى انا وياك حتى دخلتيها هي في الموضوع. علاش دخلتيها هي في الموضوع عباد الله؟ انت من بعد اكتشفتي ان داك السيد خدع ظهرك الفلوس. بالدلائل. بالدلائل. اييه بالدلائل بكل شيء. بديتي كتخرج ضده عندك. كنخرج كنهضر على حقي. فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء هذاك الشيء كاين على القانون. داكشي ما حيت داكشي ما كيتقالش، فهمتي؟ داكشي كيما يبقى في السر. انت بديتي كدير به فيديوهات. ما كديرش به لا فيديوهات لا والو، كيعايرني كيقول لي ولد كريان كنرد عليك اي تقول. حيت انا خرجت هضرت عريت على المستور، اذا خاصني هذاك اللي على المستور خاصني نوريك عليه. مشى ضرب لي القناة، ضربوا لي القناة. بزاف المعاناة، كانوا شي ناس الله يخلف عليهم، كانوا ديما مساكن كيتعاونوا معنا بسبب الله، مشى حرضهم عندنا كاملين في الخاص. فهمتي؟ انا ما قلتش عادي المعلقة بلا ربي طيح، انا خدام على وليداتي كنجيب داكشي اللي قسم الله وعيش انا وليداتي بخير وعلى خير. الناس هما لاقيين جريمة. نعم. كندي انا شوف، انا بالنسبة باش غتقولي هادو راه ما كاينش اللي كيعاوننا باش تعرفي هادشي، باش كيعاونوني سير الله يرضي عليك، سير الله يكمل عليك، سير الناس كيعاونوك وكيراو لكم في الطماريس. ودابا انا جايك حتى هذيك، انا جايك اختي لهذاك الشيء، فهمتيني؟ انا خدام مع وليداتي بخير، كنمشي داكشي اللي قسم الله، كنجي كنبات مع وليداتي داكشي اللي قسم الله، كناكلوا انا وياهم، كتعاون معايا الام ديالي الله يخليها لي والبا الله يخليه لي كبار، كيتعاونوا معايا، راك عارف الا خرجت حتى كيبقاو شادين دوك الوليدات. هذا هو اللي كاين. انا ملي خرجت كنهضر انا وياك، غنبقى نهضر انا وياك. انت اش داك تجيبها هي مع 3 الليل؟ شكون انت؟ اش مصيبة عندك؟ هي اش داها تواصل معاهم انت عندك؟ راه ماشي هي اللي تواصلت معاها فاطمة الزهراء. سمحي لي واش خطفها من الدار؟ ودابا انا انت حضرتي كيفاش غيخرجوا الاوديوات، انا جيت دابا كيفاش غيخرجوا الاوديوات؟ قلتي كانت كتسجل وكتصيفط ليه. هذيك الساعة باش كانت كتسجل وكتصيفط ليه، ديك الساعة تفارقت انا وياها. علاش تفارقتوا؟ ما صافي ما انا شي ما نقول الصراحة، انا كنسكن في دكاريان اختي فاطمة الزهراء، انا كبرت في دكاريان، زدت في دكاريان، طلعت في دكاريان، واش غيجيني دابا خايب؟ اما احسن لا، ولكن اسمحي لي اختي فاطمة الزهراء، واحد السيدة كانت كتخلص عندنا الكره، الله يكبر بها والله يستر والله يجعلها في ميزان الحسنات، هذيك السيدة دخلوا فهمتيني ولاو كيخربقوها. انا قلت لها اختي كاع هادشي اللي غنوصلوا ليه، انا غنهز حويجاتي ونرجع للبراكشي. اما احسن تبقى على عباد الله ولا تعيش على قدك. لا تعيش على قدك، انت راجل مسؤولية. الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين، هذا هو اللي كاين. ولا كانت مسكينه كتعاون معنا هي على قبل دوك الوليدات، قالت لك الوليدات ما بغيتهمش يعيشوا ديك العيشة اللي نتوما عايشين، الله يخلف عليها، فهمتيني؟ هذا هو اللي كاين. هي ما كانت حتى شي حاجة ما كاينه، كتعاون معنا باش هذوك الوليدات يحيدوا من ديك البيئة. قالت لي دوك الوليدات عجبوني، بغيتهم يحيدوا من ديك البيئة، حيت انا كون كان عندي غنسكن انا في قصر ولا الله اعلم، ولكن الظروف اختي فاطمة الزهراء كتمشي كتخدم، كل واحد كياخذ على قد الله يرحم لك الوالد. انا كان نخرج autant في الدولة. انا ملي هضرت معاها بحال الله يرحم لك، انا ملي هضرت معاها بحال هكاك السيدة ما تقبلاتش الوضع، قالت لي لا ملك انا ما نقدرش. كان بغيتي تمشي معانا يلا، ما بغيتيش انت كيبقى لك الاختيار. بطبيعة الحال. فهمتي؟ السيدة اش دارت؟ ما بغاتش، هزات حوايجها. تخيلي ام كتهز حوايجها وحنا في طماريس وكتسدي على ثلاثة الدريات وكتجيبي هوندا وكتهزي حوايجك وكتمشي كتخلي ثلاثة الدريات، وكيعيطوا لي على الناس كيقولوا لي جري بناتك. الرابعة فين هي؟ معايا يوسف ديك الساعة مع امي. يوسف حيت كاين ثلاثة الدريات ويوسف راه مع امي. في الدار هنا عزيز عليهم. عليهم خرجت. سدات عليهم، هزيتي حوايجك وخرجتي، كيعيطوا لي الناس جري راه بناتك غيتمشي لقيت بناتي غيتسطاو بالبكا. فهمتيني اختي فاطمة الزهراء؟ هزيت دوك الوليدات، جيت هوندا، جمعت فيها الحوايج، جيت البرياكشي مسورين دوك الوليدات، الحمد لله والشكر لله. ملي جيت البرياكشي بقات السيدة ما كتواصلش، خرجت خرجها هو، انا كنهضر معاه هو هو سبب المشاكل. ملي خرجها هو شوف تيفي، بقات الهضرة كدور، راك عارف الهضرة كتخرج كتبدا تسب كتبدا تعاير كتبدا، انا ما كنعايرها ما والو، كنرد عليها كنقول لها الله يهديك راه هادشي. واسمعني جاي حتى الاوديوات كيفاش غيخرجوا. انا ملي هضرت معاها بحال هكاك هضرت معاها بنتها، قالت لها بابا ما دار لك والو انت كتسبي فيه. هادشي داك العام. وهذا الشيء باش غيخرجوا الاوديوات. ولكن ماشي جديد الاوديوات اللي خرجوا دابا. وعاد فهمي اشنو داك العام؟ شهر 9. كيفاش من شهر 9 ولا من شهر 80 اختي فاطمة الزهراء؟ والله يهديك شهر راه في شهر 4 ديال هذا العام، ماشي شهر 9 ولا من شهر. وهي كتقول وانا كنقول كل اللي عنده ديالي راه عنده. شهر 4. انت خرجت هي مع شوف تيفي. هاد المرة راه قبل رمضان. راه قبل رمضان اختي فاطمة الزهراء. قبل رمضان اش شهر هذاك؟ شهر 3. اي والله يرحم لك الوالدين تنبقاو نهضروا بزاف. فهمتي؟ خرجت مع شوف تيفي قالت لها بنتي ودي علاش تعيري بابا علاش داير لك اش بحال لك. هادشي من بعد ما زادت الهوندا. من بعد ما زادت شي هزت الهوندا ومشات وما عرفت فين مشات ودات لهم حوايجهم، فهمتيني؟ قالت لها انت فعلا انت تاركه، هذاك راه ماشي بواكم، انا جيت لصقتكم فيه، هذاك راه فاعل، هذاك راه ماشي راجل، هذاك راه هكا. علاش هادشي؟ باش يستفزوني باش نخرج ندير شي حاجة اختي فاطمة الزهراء. باش نخرج. ولكن انت عارف هذوك الوليدات راه وليدات. ودابا اسمعي، ولكن انت اختي فاطمة الزهراء انا انت غنحس بيه استفزاز، حيت ماشي audio ماشي 10 ماشي بزاف. ولكن اي راجل غيسمع بحال ديك الهضرة راه الله يرحم لك الوالدين. ودابا فهميني هذيك الساعة خاصني ندير هو لقيت خوتي وخواتاتي المغاربة اللي تواصلوا معايا، قال لي محمد، قال لي حيت حكيت لهم. محمد غتخليني دابا نهضر. خذي راحتك، انا خذي راحتك. ملي جات بحال هاد الاوديوات عماد ما نمشي نحطهم لخوتك وخواتاتك المغاربة، كان خاصك تمشي للقانون. راه ما جاونيش، راه ما جاونيش. جاو بنتها وبنتها ولاتهم. ودابا خليني انا ما ناخذش انا لبنتي رد الاعتبار ديالها. الاعتبار توريهم المغاربة. ما غنوريهم، وكون درت انا بنتي ماتت ولا درت لا راه كيكون شي هذا داكشي. انا باش عرفت راسي شي حاجة من المخزن. ودابا فهميني انا باش عرفت راسي غنوصل حتى للمخزن. وبحال دوك الاوديوات بغيت تسمعهم للناس، سمعتهم بنتك ترضى عليها. ودابا انا دابا بلاتي نتوما بقى فيكم الحال. بقى فينا الحال على صيفطتهم. الله يرحم لك الوالدين. ولكن انا راجل اختي، انا راجل. حط عندك الاوديوات للناس. الله يهديك. اش نحط اختي فاطمة الزهراء؟ وكنمشي للمخزن كندير شكاية السيدة كتقول ان هاد الوليدات ماشي ولادي. كان خاصك دير هكا سي محمد، ماشي نسمعهم للناس. كاين اللي باغي يشمت، كاين اللي باغي يضحك. انا شوفي انا علاش غيشمت فيا بنادم؟ وعلاش؟ لا اسمحي لي انا ما عندي ما غيشمت فيا. انا كيما قلتها لهم انا هذوك الدريات وهذوك الدري انا واخا ما يكونوش ولادي انا ما غنتفاكش عليهم. انا ماشي كنقول لا دابا اختي فاطمة الزهراء لا ماشي غلطت، لا ماشي غلطت، حيت هذا الغلط ما خصوش يكون. انا غلط لا لا اسمحي لي لا هذا ماشي غلط. انا ملي غندير شكاية راه كنطيح بالمريض. هذه ماشي غلط، جريمة. والله يرحم لك الوالدين. علاش غندير جريمة؟ علاش وريتي الناس حقي؟ حيت انا اللي مسؤول على داك الشيء فاطمة الزهراء، راه انا اللي مسؤول على داك الشيء فاطمة الزهراء. انا من حقي نخرج الراي العام. تشوف هاد السيدة ملي كتخرج اش كتقول؟ هي ملي كتقول كتعاير فيا واش انا خاصني الناس يعرفوا الراي العام حقيقتها. الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين اختي. علاش هي ملي خرجت علاش هي ما تمشيش للمخزن وتقول لهم راه ديوتي؟ انا ملي قالت عجباتكم. لا ولكن ديوتي ما غيكونش تمشي بالمخزن غتمشي تطلق. ولا والله يهديك فاطمة، واش عاد تقول لك اي هضره ما تقولش بحال هكا، ما خصكش تقول بحال هكا. انا ماشي انا كون ما كذبتش عليك، كون ما كانوش الناس اللي يهضروا معايا راه نقدر ندير شي جريمة انا اللي ما كايناش فاطمة الزهراء. راه ملي كيسمع راجل بحال هكا راه لا يعقل. انا هذا هو خيري، انا هو هادشي اللي درت معاك وانت كتقولي انا خرجتك تبليتي، اللي خرجتك اختي تبليتي. انا منين خدتك؟ انت اللي بليتيها. منين بليتها؟ حنا تلاقينا في بار، تلاقينا صافي. خلينا انا ما كنبغيش نجبد هادشي وخلينا نبقاو ساكتين. جبدتو اكثر منه. وراه ماشي اكثر منه، ولا جاب شي حاجة اكثر من هادشي كاع. الا جيت غنهضر. شنو بغيتي يا سي محمد؟ انا اللي بغيت اختي فاطمة الزهراء ما بغيت والو من هاد السيدة. انا رغم ذلك هاد السيدة كتبقى ام هذوك الوليدات، وانا ما عمر هاد السيدة انا ما عمر هاد السيدة هي عايرتني ووصفتني، انا ما عمرني غنضرب فيها. انا ما عمرني غنضرب فيها وما عمرني غنضرب فيها. واخا كيفاش وصل الاوديوات للزروالي؟ الزروالي هزهم من القناة عندي. علاش دابا؟ علاش دابا؟ وبلاتي هذا هو السؤال اللي خصك تطرحي عليهم. علاش ملي خرج عندي انا، ملي جاو عندنا في القناة، علاش نتوما ما هضرتوش عليهم؟ علاش دابا علاش ما هضرتوش عليهم؟ وعلاش الزروالي دابا هزهم؟ ودابا عاد فهميني، راه ملي خرجت وكتقول لي التفاعل والتتارك قبل ما تحط الاوديوات عند الزروالي، وقبل ملي خرج هو مع 3 الليل فاطمة الزهراء. خرج ديال 3 الليل قبل ما تصيب الاوديوات. قبل ما تصيب الاوديوات، خرج ديال 3 الليل قبل ما تصيب الاوديوات. انت ملي كتخرج مرة مع واحد وطالع مع 2000 في ال live وكتسمع بحال هكا، اذا انت خصني نبين الحقيقة. انا بصح هذاك ديوتي الناس غيقولوا دخلنا مرة خرجت مع 3 الليل. راه ما معاياش عباد الله، ما هي معايا في الدار. يعني واحد اخر ما عرفش غيقول اول. الله يرحم لك الوالدين. مع واحد مع 3 الليل في ال live. اش غيقولوا؟ ومع مرته. ما كايناش معاه مرته، ما شفناش مرته. مسموع الصوت ديالك في ال live. واسمحي لي وبلاتي باش تعرفي انت، بلاتي باش تعرفي ملي كنقول لهم كيسجلني وكتعطيه باش تعرفي انت فين ساكنة، وانا اللي بات ولادها كيما كتقول هي وما عارفاش فين ساكنة. يلا فهميني دابا هذا. انا ما نفهمكش حتى هي كتقول انا ماشي جا عندها مشات عنده. وثلاثة ما نفهمكش انا واحد الحاجة اللي ما عارفاهاش. 3 الليل فاطمة الزهراء وغنجبد لك ونجبد لك الشارع ونجبد لك كل شيء. انا ماشي انا ملي خرجت درت مداخله عند يوسف، وتحياتي خويا يوسف الزروالي، ملي درت عنده مداخله هو بغى يرد، باش غنرد غنمشي نجيب ليه فلانه ونحطها. فهمتيني ولا لا؟ حيت باقي ال live ديك الساعة ديال يوسف خدام. دابا الوليدات ديالكم كي دايرين؟ دابا فهميني وعاد سمعيني نكمل لك عاد باش نهضروا على الوليدات. هما المهمين. لا تا هما المهم، حتى هادشي مهم. انا ملي خرجت كنهضر حتى ديال المداخلة خرجها هي، حنا باقيين في ال live كنهضر. اجي هضري انت. اذا انا وياك انت هي مالها؟ انت اش من صفة عندك؟ انا بالاحرى منها هي اللي تقول هاد الهضرة، حيت هي اللي مرتك موت ولادك. ورا الغرور هذاك كيغر بنادم. اختي فاطمة الزهراء فهميني، ما نبقاوش نغطيو الشمس بالغربال، راه الغرور فاطمة الزهراء راه هادي هكا، واجي نعطيك واجي نفعل لك. الله يرحم لك الوالدين فاطمة الزهراء، لان هي ماشي هي هو، لانك كنتي راجل غتحافظ على دوك الوليدات، غتقول لا ما نخرجش، راه ولادها غيتفرجوا بداك الشيء. اذا ملي ولادها كيشوفوا ديك الحالة كيقولوا خارجه مع واحد غريب مع 3 الليل، اش غيقولوا؟ على بنتها، ولدها راه كبير، بنتها راه كبيرة، راه 17 عام للاسف الشديد. وفهميني انا ولادي دابا ولا كيجي ماشي ضحك، حيت عرفوها على حقيقتها، حيت هادشي راه عادي. راه خاصك تشوف ملي كتجي مع 4 الصباح فاطمة الزهراء والجيران كيطلوا والناس كيطلوا وكتعلى لنا وسط الزنقة. هادشي هنا هنا وها كلشي عندي الدليل، عرفتي هنا عندي كلشي. واخا هي دابا شنو باغا؟ انا هذا هو السؤال اللي بغيت انا. كتقول بغات ولادها. ولادك انا ما قالعهمش لك. من الساعة تعطي ولادها. انا من الساعة اللي كانت غتهزهم وبغاوها من دابا. من دابا. واش باغي تطلق ولا باغي ترجع؟ لا باغي نطلق. باش علاش؟ رحمه ليا وليها. صافي ما بقاش عندكم فين. الله يرحم لك الوالدين فاطمة الزهراء، الله يرحم. انا غنصيفطك للحبس ونقدر نمشي انا للحبس على قبلك، حيت راه لانك تبقاي ام، فهمتيني اختي فاطمة الزهراء، ما عمرني نصيفطها للحبس، ونقدر نمشي انا عاوتاني للحبس وماشي مشكل على قبلها، على قبلها، ونشوفها في شي حاله ماشي هي اللي ما غادوزهاش. دابا انت كتشوف سلوى ان واحد الانسان خصها تعالج وعندها مسكينه مريضه. عيش معاها اختي، عيش معاها، حيت انا كنت بحال هادشي، انا كنت بحال الحمار. ما بقيتيش مدمنه؟ لا ما بقيتش كندير داكشي، انا كنت بحال الحمار. لا كيبقى في الحالة ملي كتشوف شي حوايج، لان شي كتبقى ام، واش ما كرهتش تكون مع وليداتها ويكونوا مجموعين ويكون، راه انا ما كرهتش، راه انا ما كرهتش اختي، انا ما كرهتش. واش كاين شي واحد اللي ينعس بوحدو حاجة بحال الكلب وبارك على ولادو وحاضيهم وكيشوف، راه انا ما كرهتش. دابا انت كتراعي لانها مريضه ولا هذا هو اللي كاين، موت وليداتك، وراه كتبقى ام اختي فاطمة الزهراء، وماشي على زوينة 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 الراس دابا خايبة الراس، انا ما شغليش، انا كتبقى ام كما كان الحال، غتبقى ام، غتبقى ام. انا درت لي اكثر من هادشي، ماشي مازال شوية، انا درت لي اكثر من هادشي وما عطاتنيش خاطر، انا رد لك راس وليت رجلين بسببها هي، ومشيت انا للحبس وقلت لها انت ما تمشيش للحبس. اكثر من هادشي ما كاينش اختي فاطمة الزهراء. دابا شنو بغيتي؟ انا ما بغيتش والو، بغيت انا وهاديك السيدة نتفارقوا حبيا بلا ما يبقى بنادم كيتفرج فينا، بلا ما يبقى. وديك الساعة نشوفوا حنايا كيف القضاء من غيعطي دوك الوليدات الحضانة راه كتكون. انا الا قاد عليهم انا نعطيهم ليها، الا قاد عليهم وقاد تكبرهم الله يسهل عليا وياها. وحنا ما كرهناكمش ترجعوا تجمع الشمال. لا اختي فاطمة الزهراء ملي كتسمع بحال هكا ما بقاش فين ترجع. صعيب. نقول لك صراحة. عرفتي داك الاوديوات اللي صيفطت كانوا مجرد استفزاز، عارف ان هذيك ماشي حيت علاش ماشي استفزاز اختي فاطمة الزهراء، ماشي ليا انا استفزاز، استفزاز بنتها، حيت كتقول ليها باش تتعلمي، باش تتعلمي. واش عارفين ان الانسان ماشي طبيعي؟ كون صيفطيهم ليا انا وغنسر وغنكتب السر. صيفطهم عليك انت، وغنكتب السر وغنقول داك الشيء، ولا كانت شي حاجة انت كتعرفيها خليتها لعند الله وتلاقى الخصوم، فهمتي؟ خليتها لعند الله ونتلاقاو. دابا كدير حالتك انت والوليدات. انا شوفي حالتي كما كان الحال، كنبغي نوصل لولادي واحد الحاجة زوينة، واحد الحاجة زوينة اللي نساو. انا كنت عارفين اختي فاطمة الزهراء هاد العام الوليدات نجحوا ليا، الزهراء جات هي الاولى، يوسف جا هو الثالث، بلا بها هي. واخا بغيت نسولك دابا انت قلتي بان الجوك نصاب عليك وبان على ظهرك فلوس، علاش الناس ما كانوش كيصيفطوا انت فلوس نيشان وتيعرفوك انت علاش؟ وانا ما حيت ديك الساعة باقي حنا باقي ما بينينش. شحال تقريبا المبلغ اللي دالك؟ راه دا فلوس، راه دا فلوس، هو خارج شاري لبنتي bracelet 30 درهم وكيقول لها شريت البنت فلان bracelet ديال الذهب. هادشي خاصها هي ترد عليه ماشي انا. والناس اللي كانوا كيصيفطوا الفلوس دواو معاك. عندي الدلائل اختي فاطمة الزهراء هنا بكل شيء بكل شيء. شنو رايك في الشكاية اللي دارت سلوى ضدك؟ انا ما عنديش مشكل دير شكاية، هي ضمير هذا يوبخ. انت كتقول ماشي انت اللي عطيتي الاوديوات ليوسف. انا اللي حاط الاوديوات. خداهم من عندك. انا حاط الاوديوات وخداهم من القناة عندي. يوسف ما دار والو، وهذاك السيد دار معنا على الخير. هذاك السيد نهار جا ما طلع يدق سلوى العار الا ما جيتش شوفي وليداتك وتجمعي مع وليداتك، ما قال والو. ونهضروا هضره الصراحة اختي فاطمة الزهراء. يوسف ما عايرها ما سبها ما والو. يوسف قال لها اجي تجمعي مع وليداتك وانا نعاونكم. وقلت له يوسف ما هادشي ما خدامش، قال لي لا غتجمع مع وليداتك وحنا نعاونوكم. اذا سي محمد ما عرفتش انايا، ما عرفتش شنو الحل ديال هذا الفيلم. الحل ديال هذا الفيلم اختي فاطمة الزهراء، انا كنطلب من المغاربة وكنطلب من الناس هي وكنطلب من كل شيء. انا سلوى انا ما بغيتش منك والو، الا قاد على هاد الوليدات انا مستعد، الا بغاوك انا مستعد نعطيهم لك. ولكن هاد الوليدات نشوفهم عزوينين، نشوفهم عزوينين في حياتهم. انا ما باغي والو. البنية الكبيرة هي اللي شاده ختها، شكون اللي غيشد لك ختها؟ شكون اللي غيشد لك ختها؟ راه ماشي انا اللي خرجت اختي فاطمة الزهراء، راه كانوا معاها، راه كانوا معاها عباد الله باش تفهموا، راه كانوا معاها. وانا على بالي الدريات كيقراو، ملي جيت كنعرف الدريات ما كيقراوش، الدريات كتبقى ساد عليهم يومين 3 ايام في البيت. شحال من واحد كيقرا عندك؟ انا كتقرا عندي دابا يوسف وزهرة، رشيده باقا صغيرة يلاه طالعه في عامين، هي اللي ما كتقراش. تبارك الله عليك اخويا سي محمد، كنظن وضحتي داكشي. لا انا ماشي وضحت، انا بغيت نقول بان هاد الناس، بان هاد الناس انت اختي كيبقى لك الحكم. انا اللي بغيت نقول الحكم اللي بغيت نقول انا ما بين راجل ومراة حتى واحد ما كيدخل فيه. ولكن علاش هاد السيد خرجها؟ كل واحد كيتصنت لي، انا قلتها لي في ال live وقلت له اش داك ودخل في راسك. ما بين الراجل والمراة اللي بغى يدخل خيط بيد يدخل، اللي ما بغاش يدخل سوق راسو، حتى شي واحد ما كيدخل في الحياة ما بين. وهو دار تجارة دابا كل نهار كيدير معاه فيديو، اش من حق عندك كل نهار دير معاه فيديو؟ ولا هذاك ماشي قصيرة. لا ولكن انا شغلي. بغات دير شكاية، دير شكاية، هي بغات ماشي قصيرة، دير شكاية بان هذا السيد كيخرج لي مرتي وباقا عندي الدماء ديالي. الله يرحم لك الوالدين. وديك الساعة نشوف ديك السيدة واش هي مريضه ولا بعقلها ولا داك الشيء استغلال. انا اللي مريض، راه كاين القضاء. انا اللي مريض اختي فاطمة الزهراء. ولا خرجت هي وقالت لهم انا اللي بغيت، انا حره. وانا حره، اذا انت انا ديري معايا حل. ولكن مادام باقا على الذمة ديالك وباقا مرتك بالقانون وبالشرع راه خصها تمشي فوقك. انا شوف اختي فاطمة الزهراء بلاتي، انا قدام هاد المغاربة كاملين وقدام هاد العالم كيسمع، دير معايا حل. نخرجوا حنا نتيجة كما قلتي، راه دير معايا حل وكل شي طريقه، ونهار تبغي دوك الوليدات ما قاداش عليهم خليهم ليا، قاد عليهم خذيهم. سالينا سالينا، وحتى حنا غنساليو، واكيد اننا غادي نوصلوا هذا ال message غتكون سمعته، وغادي نشوفوا اشنو هو الحل اللي يرضي جميع الاطراف. انا اختي اللي خيطتو انا لبس اختي فاطمة الزهراء. تبارك الله عليك، تبارك الله.